منذ وصوله إلى الفاتيكان في آذار الماضي، قام البابا فرانسيس بتشكيل 4 هيئات استشارية مستقلة لإرشاد العملية الإصلاحية داخل الكنيسة. أولى هذه الهيئات مجموعة الكرادلة الثمانية، وهي مجموعة استشارية يمثل أعضاؤها الثمانية بلدان القارات الخمس في محاولة من البابا لإعطاء دور وصوت للكنائس حول العالم. وأبرز مهماتها إصلاح الإدارة المركزية للكنيسة الكاثوليكية والعمل على تغيير دستور الفاتيكان. كما شكل البابا هيئة ثانية تعنى بإصلاح الأقسام الاقتصادية والإدارية في الفاتيكان، وهي تضم 8 خبراء إداريين اقتصاديين وقانونيين تعمل على التحقيق بالممارسات المالية واقتراح استراتيجيات جديدة لتأمين الشفافية المالية وتحسين إنفاق وتوزيع الموارد. وأيضا بصدد الإصلاح المالي شكل البابا هيئة ثالثة من 5 أعضاء، منهم امرأة أستاذة في القانون من جامعة هارفارد لمراجعة نشاطات ومهام مصرف الفاتيكان بعد أن طالته تهم تبييض أموال وفضائح فساد. أما الهيئة الرابعة والتي لم يتم اختيار أعضائها بعد، فهي الهيئة الخاصة بالتحرش الجنسي بالأطفال بعد الفضائح الخمس التي خضت الكنيسة منذ التسعينيات في كل من بوسطن، إيرلندا، إيطاليا، بلجيكا وألمانيا. لكن دورها استشاري وليس قضائيا، مما أثار انتقادات رأت أن الهيئة لن تقدم أي جديد إن لم تسعى إلى كشف الكهنة الجناة وملاحقتهم. والجدير بالذكر أن هذه الهيئات الأربع تملك سلطات أوسع من الهيئات الرقابية الموجودة أصلا في الفاتيكان، إذ لديها الصلاحية المطلقة للاطلاع على كافة الوثائق السرية والوصول إلى المعلومات دون أي قيود.